السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. أما بعد فإني قمت أمامكم لأن ألقي عليكم خطبة وجيزة حول موضوع الشمائل النبوية صلى الله عليه وسلم. فيا أيها السامعون، ما معنى الشمائل؟ الشمائل جمع من الشمال، والمعنى الخلق والطبيعة. هنا تدل على خلق رسول الله صلى الله عليه وسلم وطبيعته. عن عائشة رضي الله تعالى عنها قالت: كان خلقه القرآن، كما جاء في القرآن المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، وإنك لعلى خلق عظيم. قال الشاعر حسن بن ثابت رضي الله عنه في مدح رسول الله صلى الله عليه وسلم: وأحسن منك لم تر قط عيني، وأجمل منك لم تلد النساء. فيا أيها السامعون الكرام، وعن أنس رضي الله عنه قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم ربعة ليس بالطويل ولا بالقصير، إلى آخر إذا مشى يتكفأ. فيا أيها السامعون الكرام، كان النبي صلى الله عليه وسلم أرحم الناس وأكرمهم وأسخاهم يدا، فما سئل عن شيء قط إلا أعطاه، وكان أحلم الناس وأحسنهم خلقا. قال له أصحابه يوما: لو دعوت على الكفار. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: إني لم أبعث لعانا وإنما بعثت رحمة. فيا أيها السامعون، كسرت رباعية النبي صلى الله عليه وسلم يوم أحد، وشج رأس الشريف، ومع ذلك لم يدع عليهم، بل دعا لهم بالهدى والمغفرة. وكان النبي صلى الله عليه وسلم أشد الناس حياء. فيا أيها السامعون، ما عاب النبي صلى الله عليه وسلم طعاما قط، إن اشتهاه أكله وإلا تركه، ويأكل مما وجد. فيا أيها السامعون، لذا أبو هريرة رضي الله عنه قال: إن بيت النبي صلى الله عليه وسلم كان يمر عليهم الهلال بعد الهلال، والنار لا توقد في بيوتهم، وإنما كان طعامه التمر والماء. فيا أيها الحاضرون، كان النبي صلى الله عليه وسلم لا يستنكف من عمل الفقير والمسكين، ولم يكن يميز بين الحر والعبد ولا بين القوي والضعيف. كان النبي صلى الله عليه وسلم أحسنهم خلقا. لذا قال الشاعر المشهور شيخ سعدي رحمه الله: بلغ العلا بكماله، كشف التجى بجماله، حسنت جميع خصاله، صلوا عليه وآله. مدح كثير من الكفار على خلق رسول الله صلى الله عليه وسلم. منهم Thomas Carlyle. He said in English, the Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam is a silent great soul. He was to kindle the world. وما علينا إلا البلاغ. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.